السلام عليكم عزيزاتي أعزائي، مرحبا بكم في قناة مات صابر الخاص بمادة الرياضيات والموجه خصيصا في هذه المرحلة لتلاميذ الثالثة ثانوي إعدادي. والدرس تحت عنوان الدالة الخطية. كنا شفنا في المرحلة أو الحصة السابقة الحصة الأولى كنا شفنا دراسة جزء من الدالة الخطية، وعرفنا بالدالة الخطية ووضحنا مجموعة ديال النقاط اللي بغى يرجع لها ديك الساعة إن شاء الله يشوفها على القناة. باقي في نفس التمرين لدينا دالة خطية بحيث اف دو اكس كتساوي 5 اكس. عندنا السؤال السابق كنا شفنا حدد الصور الاعداد الى اخره. الان السؤال دائما الاسئله اللي كنديروها في التمارين هي اسئله كتكرر كثير في الامتحانات الجهويه الموحده. السؤال هو حدد الاعداد التي صورها كذا. بنفس الطريقه اللي اشتغلنا عليها في الحصه السابقه. قلنا الى كتذكروا جيدا اولى مرحله هي اننا نفهموا اولا السؤال جيدا. ما معنى ذلك؟ غنحاولوا هاد لي نومبر اللي قدامي هنايا نكتبوهم على شكل زوج احدى تيات. واضحه الفكره؟ جيد. ما ننساوش نديروها امامنا دائما ان هذا اللي كيكون هنا في الاول هو عدد والثاني كيكون صوره، ثم عاد رجعوا مره اخرى ان هذا اكس وهذا كيكون اف دو اكس. هادو معطيات ما تغفلوش عليها دائما. نعود الى السؤال. حدد الاعداد. حدد الاعداد التي صورها. اذا حدد الاعداد، اذا السؤال هو المطلوب تحديد الاعداد. اذا انا ما عنديش العدد، فوالا بوان دانتروغاسيون في المكان العدد. اذا هادو اللي امامي هم صور. هادو اللي امامي هم صور. اذا في هذا الدرس ردوا البال كثير، قلت حتى التلاميذ ديالي ردوا بالكم كثير ما بين هاد لي دو تيرم، عدد وصوره. العدد هو راه كيمثل الافصول والصوره تمثل الارتوب. اذا ردوا البال ما تخلطوش بيناتهم. اذا هاد 5 غنديرها في الخانه الاولى او في الارتوب او الزوج الوحدتين الاولى، ثم 15 على 2 ثم 0. متبعين معايا؟ غادي نمشيو بنفس الطريقه اللي وريتها لكم الحصه السابقه. غناخذوا اف دو اكس هي الاولى كنكتبوها امامنا، اعيد الطريقه، ثم امامنا دوكاز او جوج ديال البطاقات او جوج ديال البطاقات فارغه. اما كنعوضوا اكس اما كنعوضوا اف دو اكس. نعود الى الشيمه اللي درنا هذا السؤال. شنو عندي انا عندي اف دو اكس. شنو ما عنديش العدد. اذا هاد اف دو اكس غنعوضها بماذا؟ ب5. هاد اف دو اكس غنعوضها ب5 تساوي 5 اكس، وتصبح معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد. اذا 5 اكس، اذا اكس تساوي ماذا؟ 5 على 5. اذا اكس يصبح 1. اذا اكس يصبح 1. غنكتبها مجددا بكل وضوح. اذا اكس تصبح 1. اذا هنا غنكتبوا النتيجه اللي حصلنا عليها عوض بوان دانتروغاسيون غنعوضوها ب1. بنفس الطريقه وبنفس الكيفيه غنمروا الى تحديد، تبع معنا هنا، الى تحديد العدد في الحاله الثانيه 5 اكس. كما قلت سابقا عندي جوج ديال الحالات، اما اكس اما اف دو اكس. اف دو اكس غنعوضها ب 15 على 2 تساوي 5 اكس. هذه كاين عده طرق، اما نوحد المقام للطرفين ونتخلص من المقام، واضح؟ هذه طريقه. 15 على 2 تساوي 10 اكس على 2 بحال اللي خدمنا المعادلات سابقا. ثم نتخلصوا من المقام. كيف التخلص؟ يعني كنضربوا الطرفين في 2 نحصل على 15 و10 اكس. اذا اكس تساوي ماذا؟ تساوي 15 على 10. اذا ممكن نختزل في هذه الحاله ب5 تصبح 3 على 2. اذا اكس في هذه الحاله هو 3 على 2. ثم نعوض علامه الاستفهام التي لدينا 3 على 2. وحصلنا على الجواب اللي هو الحدد الاعداد. اذا العدد الذي صورته 5 هو 1. العدد الذي صورته 5 هو 1. والعدد الذي صورته 15 على 2 هو 3 على 2. بقي لنا المثال اللي هو عندنا اف دو اكس تساوي 0. هذه يعني نقدروا نجاوبوا عليها مباشره. لماذا؟ شرحتها في الحصه السابقه ان الداله الخطيه تمر من اصل المعلم.
الدالة الخطية دائما تمر من أصل المعلم. يعني أن ملي كيكون عندي الأفصول صفر فالأرتوب صفر، والعكس صحيح. إلا كان عندي الأرتوب صفر فالأفصول غادي يكون صفر، ولا كان عندي الأفصول صفر حتى الأرتوب غيكون صفر، لأن هذه دالة خطية تمر من أصل المعلم. واضح؟ اللي بغى أننا نبرهنوا عليها لا ضرر في ذلك، غادي نبرهنوا عليها الآن بنفس الطريقة. اف دو اكس تبعوا معنا هنا تساوي 5x. إذا غنعوض اف دو اكس بصفر 5x، 5x تساوي صفر. تبعوا معنا، إذا x تساوي صفر على 5، إذا x تساوي صفر. حنا حصلنا على صفر. هذه ديمونستراسيون، ولكن حنا شفنا في الحصة السابقة بدون برهنة، فنعلم يكفي أن تقول هنا أن نعلم أن الدالة f هي دالة خطية وتمثيلها المبين يمر من أصل المعلم. إذا النقطة أو العدد الذي صورته صفر هو صفر. واضح؟ أتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الحصة. هذا الجزء الثاني. غنحاول ندير غير واحد الإضافة بسيطة، وهذه كنأكد عليها حتى مع التلاميذ ديالي، وكذلك حتى نتوما صبحتوا تلاميذ ضمن المجموعه ديال مات صابر. الا رجعنا لهاد الداله الخطيه كي قلت للزملاء ديالكم من قبل، الا رجعنا لهاد الداله الخطيه ونشوفوها بشكل اوضح، اش كنلقاو عندنا الصيغه المختصره، ها هي لاحظوا معنا جيدا، ثم عندنا العدد، ثم عندنا الصوره. يعني عندي ثلاثه العناصر اللي كيدور عليهم هذا الدرس، ثلاثه العناصر اساسيه: الصيغه، العدد، والصوره. اذا لاحظتوا معنا في هذا الجزء هذا اللي حنا اشتغلنا عليه، هذا الثاني، عطاونا الصيغه وعطاونا الصور، عطاونا الصيغه وعطاونا الصوره، وحنا وجدنا العدد. في الجزء السابق، الحصه السابقه، الحصه رقم 1، عطاونا الصيغه وعطاونا العدد، وحنا وجدنا الصوره. لاحظتوا دائما عندنا ثلاثه ديال العناصر كيعطيونا جوج، والثالث حنا كنبحثوا عليه. درنا الطريقه الحاله الاولى في الحصه السابقه، هذه الحاله الثانيه ان شاء الله، والحصه المقبله ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم الحاله الثالثه. ما هي الحاله الثالثه؟ فاش كيطلب منك تحدد الصيغه ديال الداله الخطيه. بطبيعه الحال خصو يكون عطاك جوج العناصر. واضح؟ كنتمنى تكونوا عرفتوا شكون هما جوج عناصر اللي كنتكلموا عليهم. الى ان نلتقي ان شاء الله في الحصه المقبله. استودعكم الله وبالتوفيق للجميع.